هلا شباب وصبايا، فيديو جديد. لون فيديو هو الشكل الثاني، فيديو المكياج قبل وبعد. بنات، قبل المكياج وبعد. بحط يكون ما في شيء بحطه مكياج. المهم قبل ما نبلش خلينا نكتر بالصلاة على النبي، وانا اسف انه ما عم بنزل بتلقائي كل يوم يعني، بس قبل ما نبلش خلينا نصلي على النبي ونحط ال intro ونرجع لكم. المهم يا جماعة خلينا نبلش بأول فيديو نشوف. حتى حواجب مالك. بس هي يعني أشوى من هذيك. كله تركيب، كلهم عم بركبوا تركيب. طيب هون طب هلا هي كانت صحة، شلون حست تشد وتشا يعني؟ شلون لو هي كانت صحة شلون حست انه وتشا؟ خلص اول فيديو، خلينا نشوف فيديو الثاني. هذا الفيديو انا عم بنزله استغربت منه، خير الله قد شيء حطيته بانفه او شيء هاد ما بعرف شو هو. اللي بيعرف يعلق إيش انه هذا لا إشي. بعد المكياج انا تحت صراحة. طلعوا كيف حضر الوش، وهذا اللي حطيته بأنفه مش طبيعي. شو انا حطيته؟ طلعوا كيف وين نشوف بعد المكياج. بسم الله الرحمن الرحيم. جعفر إبراهيم. جماعة ما انه عم بتمسخر انه على الوجه او شيء، بس انه شلون كانت وشلون مسوي وجهها يعني. انه هي ما بعرف يعني هي كانت صحة صحة وجهها هيك صحة، شلون حست تشد وجهها نظامي؟ هي هذا الشيء ما بدخل بالمخ. الفيديو الثالث، الصدمة في الأخير. يا جماعة حواجب حواجب ما في، لا هي رسمتها. جماعة شفتوا منظر قبل المكياج؟ قبل المكياج جعفر ابن عمي، بعد المكياج خشوا الفيديو. ها خلينا نبين انه هي حيطة وملعبانة بوتشا. هاي مبين انه يعني هي عاملة بوتشا هيك يعني، ما انه مكياج. يمكن هاي اللي بس مسحة بس على وجهها، انه هي مبين عليها البنت حلوة يعني ما فيها شي. خلينا نشوف فيديو هين. شو اللي تطلع بقى؟ انا بكره بس بنروح ناخذ لنا شي وحده مغشوشه. لا عن جد بكره نظبط وضعنا، نحكي مع الحجة تطلعنا اهم شي هيك شي، لازم تفحص قبل ما تاخذ. خلينا نشوف هاي عروس. هذا مو مكياج، انت هذا عم بيلعب بوجه لعب. لحد الآن بس عيونها انه تغيروا. بس كمان مبين ها انه يعني محطة مكياج خير الله، بس هي هيك صبيتون تقولي. المهم يا جماعة شفتوا شلون طلعت؟ ما بعرف، خل اشوف هي. 1 2 3 4. شلون كانت؟ لا شوف على الختيارة هي، يعني ما انه شي، ما الختيارة هن على راسنا، بس انه يعني الكبيرة بالعمر. يمكن قد ما برسم فيها ما في منها امل. ركبت عدسات كني. ما تغير تقريبا، هاي يعني عادي، بس انه حمرا وظل ومدري شو. لا هي ما تغيرت كتير. خلينا نشوف اخر فيديو. حبيبي خدها ومني ليك، مشترك مشترك فوق ما تتصور كمان، والواحد ولا ليك شريك. لو انا اوصفك اوصف ايه، اقضي فل ابيض وفيك. جماعة بلا مسخرة، بلا مسخرة ولا تنمر ولا شي، بس مين شاف شواربه؟ والله العظيم لها شوارب. ها هاي نرجع نحط الفيديو. جماعة مو هون، مو هون، يلا يلا مبينات بس على الثاني هون، ركزوا على شواربه يا جماعة. مبينة أشكر، مبينات يعني الصلاة على النبي أطول من شواربي. يعمل مكياج هيك صاير ما بعرف، يا اما فعلا هي انه إلا شوارب. بس خلينا نشوف اخر فيديو يا جماعة. هلا داك في اخر فيديو من البنات، بس بدي اشوف، بدي افرجيكم هذا الفيديو شفته انا على يعني واحد موجود بمكة او بالعمرة، وشلون يعني منظره. خلينا نشوفه. فيديو الشخصية في الحرم المكي أثار جدل واسع. جماعة متمكيجين نظامي، مكياج نظامي، رايحين على مكة أو رايحين على، داخلين على عمرة. يمكن باين عليكم ما باين عليكم المكياج اصلا باين اشكر بقى، ما بعرف. عجبني عجب يصدينا هيك عاملين ولا انه، بس مستحيل يعني اثنين مش، بس العطر مو على الصغير، العطر على الكبير. المهم يا جماعة لهون خلص الفيديو. اذا عجبكم الفيديو حطوا لايك واشتركوا بالقناة، واذا في شي براسكم انه انا اساويه يعني بعتولي، علقولي بالتعليقات لحتى اساويه. واهم شي تعلقولي على هذا الفيديو، اخر فيديو اللي هدول بالعمرة اذا شايفينه انتو. انا امبارح كنت، انا امبارحة كنت بارك شفته وحبيت انه انزله اشوف انه الوضع. المهم يا جماعة اذا عجبكم الفيديو حطوا لايك، اشتركوا بالقناة، تابعونا في الفيديوهات القديمة، استنونا في الفيديوهات الجديدة. وبجوز هلا بعد ما ينزل ها بربع ساعة تنزل قصة. ولهون بحب لكم، باي.